السلام عليكم. هل خلايا جسمنا بتتأثر بالكلام الإيجابي والسلبي؟ إيه هو السرطان؟ وإيه هي أسبابه؟ وهل فعلا السرطان سببه خلايا من جسمنا إحنا مش فيروس ولا بكتيريا؟ وهل الاكتئاب سبب من أسباب السرطان؟ وممكن نعالج السرطان أو نسيطر عليه من التطور بنفسنا؟ إزاي نحمي نفسنا من السرطان؟ أهلا بيك في الحلقة الخامسة من البرنامج الغريب والعجيب بدون تعقيد. عمر أبو طالب. زي ما اتكلمنا في حلقة تحريك الأشياء عن بعد وقلنا إن جسم الإنسان بيتكون من العناصر الأساسية اللي موجودة في البيئة وفي الأشياء الجامدة، ومن ضمن المكونات اللي موجودة في جسمنا بكمية كبيرة جدا هي المية. العالم الياباني ماسارو إيموتو أثبت في تجاربه على المية إن الكلام الإيجابي ليه أثر كبير جدا بيختلف عن الكلام السلبي، وأثبت الكلام ده عن طريق تجربة على بلورات المية. كانت التجربة عبارة عن التحدث لجزيئات المية بكلمة أحبك، والتحدث في كوب آخر بكلمة سوف أقتلك. وكان رد الفعل لجزيئات المية غريب جدا. تم تشكيل بلورات المية في كوب كلمة أحبك بأشكال جميلة جدا، وفي المقابل ظهرت بلورات كوب كلمة سوف أقتلك بأشكال بشعة وغير منتظمة. وده دليل واضح جدا على إن المية مستقبل ونائل للمعلومات، وإن الأشياء الجامدة برغم إنها خالية تماما من الروح إلا إنها بتتأثر بالمعلومات والمؤثرات الخارجية، وكمان بيصدر عنها ردود فعل مختلفة. السؤال هنا بقى، واللي بيعتبر تكملة لحلقتنا اللي فاتت، واللي أثبتنا فيه إن الإنسان عنده إمكانية التحكم في الجهاز المناعي لجسمه، وقادر كمان إنه يتحكم في أجزاء جسمه بالتخدير لأي جزء. وكان مثال على كده العملية اللي قام بيها دكتور سكوديرو لأخته من غير تخدير، وهي اللي خدرت نفسها. ده كله بيأكد لنا أكتر إننا نقدر نتحكم في جسمنا بمجرد التفكير الإيجابي. بالتفكير الإيجابي تقدر تتحكم وتقاوم أي مرض مهما كان، حتى السرطان. أيوة، حتى السرطان. المفروض بعد كلامنا ده كله يبقى السرطان أقل وأضعف مرض يمكن القضاء عليه وتجنبه عن طريق التفكير الإيجابي. إزاي؟ أنا هقولك. أولا، السرطان سبب رئيسي للوفاة في جميع أنحاء العالم، وأزهق روح 10 مليون في عام 2020 بإحصائية منظمة الصحة العالمية. بالرغم من الشراسة والفتك اللي بيعمله السرطان، إلا إن سببه مش فيروس ولا بكتيريا. السرطان هو عبارة عن خلايا من جسمنا إحنا بتنقسم وتتكاثر بطريقة جنونية وغريبة عن الانقسام الطبيعي. إزاي؟ أولا، المسؤول عن انقسام وتكاثر الخلايا وحمض الشفرة الوراثية DNA اللي موجود منه نسخة في كل خلية في جسمنا. بمعنى إن أي عملية بناء أو هدم للخلايا بتحتاج خطة وخريطة عمل. الخطة والخريطة دي بتبقى موجودة في بنك معلومات موجود في كل خلية اسمه الحمض النووي. في مشكلة بقى ولخبطة ممكن تحصل في البنك بتاع المعلومات ده، ويدي للخلية خطة انقسام غلط تخلي الخلية ما تعرفش تسيطر على نفسها وتنقسم بشكل سريع وغير منتظم. هو ده بقى اللي بيسبب زيادة كبيرة في عدد الخلايا في منطقة معينة في الجسم، وبيسبب تورم المكان ده. وعلى حسب وظيفة الجزء ده بتحصل المشكلة. لو كان غدة بتفرز هرمونات ممكن يحصل زيادة في الهرمونات دي عن الطبيعي أو العكس. ولو كان الورم ده قريب من تجمع خلايا عصبية بيضغط عليها وبيسبب الألم. عرفت بقى إن السرطان مش فيروس ولا بكتيريا؟ السؤال هنا بقى، ايه هي الاسباب اللي ممكن تعمل لخبطه وتشوه في المعلومات اللي موجوده في الحمض الوراثي وتسبب السرطان؟ من رايي علشان تقدر تحدد الاسباب دي بكل سهوله لازم تكون عارف ان اي هرمون من خارج الجسم او ادويه بتزود هرمونات موجوده في جسمنا عن المعدل الطبيعي ده كفيل انه يسبب سرطان، او اي اشعاع غير طبيعي يتعرض ليه جسمنا او الاكل بتاعنا. مثال على كده الميكروويف. طرق طهي الطعام غير الطبيعية بتأثر على المواد والمكونات بتاعته، وبالتالي بتتحلل في جسمنا وبيمتصها. تخيل، بدل ما كان الإشعاع بتتعرض ليه على جسمك من بره ويسبب لك سرطان، دلوقتي انت بقيت بتاكل الأكل اللي بيتعرض للإشعاع في الميكروويف. والتدخل الهرموني في الهرمونات والخضروات اللي بيغير في شكلها وتركيبها، ولما بتدخل جسمنا بتمتص وبتشارك في بناء الخلايا في جسمنا. يعني حاجة شكلها غريب أكيد هتبني خلية بمعلومات وتركيب غريب عن الطبيعي، وده هو السرطان. نيجي بقى لأهم سؤال في حلقة النهاردة، هل الاكتئاب بيسبب سرطان؟ كشفت بعض الدراسات، منها دراسة باحثين في جامعة يونيفرسيتي في لندن وجامعة سيدني في استراليا، وجود علاقة بين الاكتئاب والقلق بمرض السرطان. وأكد الكلام ده تحليل 16 دراسة تبعت حالات صحية على مدار 10 سنوات.
وكانت النتيجة انه بين 163,360 شخص فوق سن 16 سنة كانوا مصابين بالاكتئاب، مات منهم 4,355 شخص بمرض السرطان خلال سنوات الدراسة. وفي دراسات اتكلمت عن اضطراب في الهرمونات بسبب الاكتئاب بتؤدي لزيادة إفراز هرمونات بتضعف العمليات الطبيعية اللي بتعمل تصليح وتعديل الحمض الوراثي، اللي هو فساده وعدم إصلاحه بيؤدي لانقسامات غلط في الخلية، وده بداية السرطان. ومن أشهر الهرمونات دي هرمون الكورتيزول، واللي مرتبط إفرازه في الجسم بالقلق والتوتر لدرجة إنهم بيقولوا عليه هرمون التوتر الأساسي. وفي حالة الاكتئاب بيزيد إفرازه عن المعدل الطبيعي. اللي محتاج أوصله لك إن الاكتئاب بيسيطر على الشخص وتفكيره بالكامل بطريقة سلبية. انعدام الرغبة في الحياة والاستسلام ده لوحده كافي إنه يحول شكل الخلايا في جسمك لأشكال مرعبة، زي ما وضحت لك في بداية الحلقة. وشفت تأثير الكلام السلبي والإيجابي على المواد اللي حوالينا زي بلورات المية. تخيل بقى إن نسبة المية في جسمنا أكتر من 75%. تخيل بقى الكلمة السلبية اللي كانت بتأثر في جزيء واحد من المية هتعمل إيه في جسمك. وأخيرا، الاكتئاب بيغير الجسم من جوه وبيغير هرمونات ويضعف مناعتك وبيشل الحركة البيولوجية في جسمك، وعامل كبير من عوامل الإصابة بالسرطان. احمي وعالج نفسك بالإرادة والأمل. الأمل اللي خلى الأمريكية ديانا مريضة سرطان في الجلد وانتشر في جسمها كله إنها تعيش أكتر من 7 سنين بدون يأس، وكانت بتمارس حياتها عادي جدا. التفاؤل والأمل اللي خلى والدتي تستمر في المشي والضحك والمقاومة لمدة 5 سنين بورم سرطاني في بطنها زي حجم الطفل في الشهر التاسع، لحد ما قابلت دكتورة لا تفقه شيء عن الأمل وأهميته في العلاج، وقالت لها مفيش عملية ولا علاج. جملة سلبية قتلت ضحكتها وقتلتها بعد 3 شهور من سماعها. وزي ما قال العالم سكوديرو، الرغبة في الحياة والمقاومة بتعيد تأسيس وتصحيح الأحماض النووية في الجسم وتوقف خلايا السرطان عن التكاثر. عالجوا مرضاكم بالأمل والتفكير الإيجابي. أشوفكم في حلقة جديدة من حلقات برنامج بدون تعقيد. عمر أبو طالب.